بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله إذا جاء نصر الله إذا جاء نصر الله إذا جاء نصر الله والفتح والفتح ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا أفواجا فسبح بحمد ربك فسبح بحمد ربك بحمد ربك واستغفره واستغفره إنه كان إنه كان توابا.